علاش خاصك تكون انسان نرجسي وباغي توصل في الحياة؟ قلت نرجسي لان بزاف ديال الناس كيحسب لهم ان الانسان اللي باغي يوصل وكيشوف راسو انه ما يستاهلش هاد الحياة اللي راه فيها دابا وكيستاهل انه باغي يوصل لشي حوايج اللي كبارين انسان نرجسي. كان واحد المقولة معروفة كتقول انه الا كنتي منيش على القمر حتى الا طحتي كطيح على نجمه، وكذلك الانسان اللي كيكون باغي يوصل وباغي يحقق كاع الاحلام ديالو. تثق بيا ان الا ما كنتيش نرجسي في هاد الحياة هادي ما غاديش توصل للحلم ديالك. نرجسي بايجابية، انا ما نستاهلش هادشي وغنستاهل حسن هكا. النرجسية راه بنيات نفسية خصك تقلب فيهم وتعمق فيهم، ما يبقاش بنادم غير كيهضر. هادشي اللي كيسميوه هما النرجسية، ثق بيا انه غير طريق اللي غتوصلك للنجاح. انني باغي نوصل، انني باغي ندير داري، انني باغي ندير طوموبيل، انني باغي نتحرر ماديا، ندير الفلوس. علاش بنادم مفطح ليا مع راسو الحياة السعيدة وانا ما نوصلش لداكشي هذاك؟ علاش؟ هادشي ماشي نرجسية، بالعكس هادشي ايمان بالذات، هادشي ايمان بالقدرات ديالي. امن بالقدرات ديالك، ولو كان تكون نرجسي وتوصل في الحياة ماشي مشكل. اسيدي نكون نرجسي ونوصل في الحياة، ما نبقاش كنقاسي، ما نبقاش فقير، نكون نرجسي وما نبقاش فقير. ثق بيا ان هاد النرجسية وهادشي اللي كيقولوا لك ما هو الا وهم كيبردوا به على قلبهم. الناس اللي ما قادرش انها تقاتل على راسها وكتشوف راسها انها ما تستاهلش، هادو ما كاين لاش تناقش معاهم. انت الا كتشوف راسك في هاد اللحظة هادي انك قادر توصل لشي حوايج وباغي توصل لشي حوايج، ما راضيش على هادشي اللي راك فيه دابا، كتشوف ان دوك الناس اللي عندهم الديور، الطوموبيلات، فلوس، انت احسن منهم، قادر دير داكشي احسن منهم. علاش ما تطمحش وما تشوفش راسك انك انت احسن منهم بصح، انك خاصك توصل، انك انت احسن من دوك الناس في داكشي هذاك؟ علاش ما تشوفش راسك انك قادر دير داكشي اللي كيديرو هو وحسن كاع؟ علاش؟ هادشي نرجسية؟ واش هادشي نرجسية ولا ايمان بالنفس؟ يا بالعقل، واش هادشي هذا نرجسية ولا ايمان بالنفس؟ الا بقيتي كتسمع هاد الهضرة هادي ثق بي انك غتبقى بلاصتك، ما غدير والو. ديما غيبقاو يقولوا لك انت نرجسي، الانسان يكون قانوع كذا. ايها سيدي، ايها سيدي، القناعة راه ديما كنقول لكم الانسان يكون مرتاح في النفسية ديالو، ولكن مآمن براسو انه قادر يوصل وقادر يحقق وقادر يولي احسن من بزاف ديال الناس. راه لا علاقة للنرجسيه بانك باغي تنجح وباغي توصل وكتشوف راسك انك قادر. ولنفترض كاع انها نرجسية ولكن غادي تخليني نوصل لداكشي اللي كنحلم به، فين كاين المشكل؟ انا سيدي نرجسي وفيا النرجسية ومريض و psychopathe، ولكن خصني نوصل، انا عندي واحد الهدف غنوصل ليه. فكر معايا غير بالعقل. النرجسية لنفترض مثلا انها نرجسية ومرض نفسي، ولكن غتخليك توصل في حياتك، واش ماشي احسن لك من انك تكون واحد الانسان اللي ماشي نرجسي وماشي مريض وعندك نفسية عادية، انت ما نرجسي ما تلعبه ولكن فاشل في الحياة؟ انت فكر وعطي الجواب لراسك. ديما شوف بعيد، باش حتى لما وصلتيش بعيد غتكون زدتي لقدام. ركز على القمر باش حتى لما وصلتيش للقمر على الاقل دي نجمه. كون واعي بهذا الشيء هذا، ما تخليش المصطلحات في السوشيال ميديا ياثروا عليك. لا انت نرجسي، لا انت ما عرفت شنو، انت ما قانعش. القناعة راه ما عندها علاقة بالنرجسيه وهادشي اسيدي، القناعة راه في القلب. انا قانع بهاد الحياة اللي عندي دابا، قانع ومرتاح نفسيا وعايش الحياة، ولكن طموح، باغي نوصل، كنثيق في راسي، ماشي نرجسي، ماشي نرجسي وماشي واحد الانسان اللي طماع. حيت دابا انت مثلا كتمشي عند الناس كتقول لهم لا راه بغيت ندير بيعه وشريه وكذا وهذا، يقول لك انت خدام عندك فلوس، عندك واحد ال salaire مزيان، اش باغي دير بهاد الفلوس انت؟ مالك على الطمع؟ مالك؟ شو العقلية عند بنادم كي دايرة؟ بنادم سبحان الله. فبنادم واخا تعيا وتبغي تفهم فيه ما غتفهم فيه حتى وزع. علاش؟ هو اصلا براسو ما فهمش راسو، كيفاش غتفهم؟ انا سيدي كنشوف الناس عندهم الديور، ياك اسيدي، عندهم الديور، عندهم الفيلات، عندهم الحديد، عندهم الفلوس، ودايرينهم شي حوايج ربما انا كنديرهم احسن منهم. علاش انا ما نديرش داكشي احسن منهم ونولي نعيش احسن منهم؟ علاش؟ علاش؟ واش غير انت كشخص مدعوق ما كتثقش في راسك، ما كتامنش براسك، ما عاطيش قيمة للقدرات ديالك، كتشوف دوك الناس كبارين عليك صافي، راه اي واحد كيشوف راسو انه قادر يفوتهم، لا راه نرجسي. اسمح لي ماشي نرجسي، ونديرو بهضرتك كاع انا نرجسي ولكن نوصل. انت ما نرجسيش، بقى في بلاصتك. فما تغروش بالهضره ديال بنادم، ما يغركمش المصطلحات، ما تبقاش تسمع الهضرة، ماشي مشكل نرجسي ولكن واصل. انت ما نرجسي ولكن فاشل. راه الا جيتي تحلل الهضرة والمنطق ديال المغاربة ما غتفهم فيه حتى وزه. دير داكشي اللي كتشوف انت ان فيه مصلحة ليك. انت كتشوف راسك معذب فقير ما عندكش، فشوف طريقه كيفاش دير الفلوس، شوف لك التجارة، شوف لك شي حوايج اللي يدخلوا لك فلوس كثيرة. باش تعيش مرتاح وتعطي لوالديك. والله سبحانه عطانا الرزق في هذه الأرض، ويسعى الرزق يمشي في هذه الأرض هذه. سعى لذاك الرزق وهز مع راسك. واش شي واحد غيقول لك ما تاخذش الرزق د الله؟ حتى شي واحد ما غيقول لك هاد الهضرة هادي. ثق في راسك، امن براسك وخدم، خلي ديك الهضرة على جنب. اي واحد قال لك شي حاجة ما تسمعش ليه، اي واحد جاي ينصحك بشي حاجة شوف فيه هكا واش هو كيدير ديك الحاجة هذيك. بنادم كيجي عندك اولدي راك نرجسي، راه ماشي هكا غتوصل، شوف فيه هو ما واصل ما عنده حتى حاجة، شوف فيه واش غتستافد بهذا، خليه يهضر تما وسير في حالاتك. فاش يجي يهضر معكم شي قمقوم بحال هكا شوف فيه، فاش يقول لك لا راه هادشي هذا غير نرجسية، راه هادشي صعيب ما توصلش ليه، وماشي بهاد الطريقة كنوصلو، شوف فيه هكا، شوفو هو كيفاش عايش. الا شتيه واصل اسمع ليه، غتلقاه معذب في حياته، ما كيعرف يدير حتى وزه، ما باغي يوصل حتى لعبه، وكيوريك كيفاش غتوصل انت. يقول لك داكشي راه مرض، هو طبيب نفساني، هو طبيب نفسي. سبحان الله، سبحان الخالق. ما تبقاش تسمع الهضرة ديال بنادم، امن براسك وتقاتل على راسك. ديما كنقول لك هاد الكلمة ديال تقاتل على راسك، حيت عارف انك الا ما تقاتلتيش على راسك غادي يتقاتلوا بيك على راسهم. فيزي على القمر حتى ما وصلتيش ليه على الاقل دي نجمه.